اليوم رحنا للبليده باش نحوسوا على des victimes واحد اخرين. Bon، راح تحكي لنا حكايه، الحكاية لازم تكون ما تضحكش. ما تضحكش الاولى عندك 2000 دينار، ما تضحكش deuxième تربح 4000 دينار، ما تضحكش troisième عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد فيهم راح تخسر كل المبلغ. موافق؟ ايه، bien sûr. Des places. ما قال لك واحد النهار واحد المرأة تلاقت مع حبيبتها، قالت لها راجلك واش يخدم؟ قالت انا راجل يخدم كادر في الدولة. قالت لها انت يا راجلك واش يخدم؟ قالت لها شغل تاقة في الكوزينة. اوكي، قال لك واحد bijouterie واقف عند الباب يتمسخر بالغاشي. يا حبيبنا، هذه ماشي حكايه. قالوا كي يكونوا زوج قالوا deux pas، قالوا كي يكونوا ثلاثة قالوا trois pas، قالوا كي يكونوا بزاف عمل برنوسه وقالوا club des pas. راك ربحت معنا 2000 دينار، مثلا لك زوج مشاركين وتربح معنا 4000 دينار. Des places. قالت لك وحده سقسات جارتها، قالت لها انت راجلك واش يخدم؟ قالت لها انا كادر في الدولة. قالت لها انت راجلك واش يخدم؟ قالت لها انا باب في الكوزينة تاع ال marché هنايا. هذه blague. اسمح لي تعيط. قال لك واحد peintre راح لل boucher، قال له ال boucher يا ودي صور لي بقرة. كي كمل كلش قال له بقات له غير ال corde ولا، قال له نخليها لك مربوطة ولا نطلقها؟ قال له لا لا اطلقها. déjà هذا تاع البقرة هذيك هاي راحت. قال له قلت لي ما تربطهاش، كون ربطها كانت ما تروحش. هو ما هيش حكاية هذه يا عمو، اسمح لي. يعطيك الصحة، شكرا. راك ربحت معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك وتربح معنا 6000 دينار. Des places. السلام عليكم، نوضر دقيقة، تفضل معنا دقيقة حبيبي، نسقسوك دقيقة برك، سامحنا. الأخ راح يحكي لك نكتة، راح نشوف ردة الفعل ديالك. قال لك واحد النهار وحده تلاقات بجارتها، قالت لها اني فيك واش درتي له؟ قالت لها درت له هكا une intervention تاع تجميل. نهار شباب. واش راك تقول؟ Esthéticienne. قالت لها سقمها لي، قالت لها بصح سمحي لها كي دايرة كيما فريجيدار. واحد الشيخ مولا مازدا. اه. اضرب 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 اضرب. واحد les motards شافوه في العلالي. Les motards. يطيروا. كي لحقوا لعنده بايع له، قالوا garer، كي قارا بايع له، قالوا اعطيني كواغط. عطالو ال permis، قالوا يا دار دار، قالوا يا الشيخ، قالوا ماكش تبان، قالوا يا وليدي انا من الخدمة للدار. قالوا من الخدمة للدار. Des places. دوك انت احكي للاخ حكاية، كل ما يضحكش راح تربح معنا 6000 دينار. إيه، فيها ربحه. انا عم دقيقة برك، سامحني. قلبه دوكا. نديروا عفسه مليحة، نردوكم بين زوج، هو راح يحكي لك حكاية، كل ما تضحكش انت ما تقلبش. راح يدي هو 6000 دينار. احكي كاش حكاية. هاي بارك الله. اسمع، انا نحكي انا نمشيو من 600000 هذيك. قال لك واحد السيد عنده 404 باشي هكذايا خارج بها، حبسوا ال motard زير، هو غير زير droite، قال له عطيني ال permis، شاف ال permis هكذايا ما كاينش تصويره، قال له علاش ما كاينش تصويره؟ قال له ماشي كاع نخرج من الدار. صحيت. ما ضحكاتكش. بعد هذيك المراة كي دارت chirurgie esthétique ولات تبان cuisinière. عاود. Des places. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار. شكرا، يعطيك الصحة، على خير. شوف نديروا النية هكذا، الحاج كي يعاود باب هكذا صح، هنا كاين 600000 من عند النهار تيجي. ايوه. وانا اللي ربحتهم في قلبة اللعبة. قال لي لما تضحكي قال لي نقتلك. انا قلت. والله الا قلت. انا قلت. راني حاج بيت ربي والله الا قلت. الحاج. اقسم لك بالله الا قلتها لي. قسما عظما قلت لي ما تضحكش نتقاتل. انا قلت. ايه ربي يسهل. انا عندي طفله. ايوه. والحالة ماهيش مليحة هذه مثلا محقره. ايوه ايوه. هكذا. وانا راني صايم اذا ما امنتي. لا رانا صايم. شوف شوف راني كي سماك الله، والله غير كي سماك الله. كي سماك الله. كي سماك الله. عباس عباس. خويا عباس. ايوه. نعطيك 20000 قدام الناس. 20000. فهمت؟ توا ربي. كيفاه؟ روح. لا لا ما تعطيني لا ال 20. النية، دير النية، دير ورقة، إذا كانوا تاع 200 هم عندك 200000، إذا كانوا ورق تاع 100000 عندك 100000، إذا تاع 50000 عندك 50000. الله يبارك. هيا ديروا النية. ديروا النية. دخل يدك بصح ما تجبدهمش كاع. والله ما نجبدهم. قول والله. والله العظيم. قولهم كاع والله ما نجبدهم كاع. والله. جبد ورقة واحدة. ها يا روح اجبد اجبد اجبد، ما تشوفش، ما نشوف حتى ما نشوف انا. واش تقولهم؟ واش تقولهم؟ قولهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم. خلوه يهضر خلوه يهضر. والله الا قال ينطق. سلام عليه سلام عليه. لا والله انا صح قلت لك نتقاسم. الله يعطينا الخير والخمير. امين. وشعير. امين. باش طيب كثير. يا رب العالمين. امين. الله يسعد عديانك واللي موراك تجي قدامك. ان شاء الله على خير. شكرا.